بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنتعلم مع بعض ازاي نقص شعر طفل عنده 3 سنين في البيت بطريقة احترافية. طبعا انتوا عارفين الأعمار ديت، اللي هو عمره 3 سنين و4 سنين. طبعا لو وديته الحلاق ما بيقعدش. الطفل مش هيقعد معاك، هيقرفك وممكن ما تعرفش تكمل الحلقة بتاعته، وهيطول في الوقت بتاعه. فهنعلمكم ازاي اللي انتوا تقدروا اللي انتوا تقصوا شعره في البيت بطريقة احترافية وسهلة جدا وبسيطة. بس طبعا اهم حاجة لازم يبقى معانا ادوات كده هنحرص عليها. هنعرفكم على الادوات المستخدمة. حاجة بسيطة جدا يا جماعة. مشط، مقص عادي بس يكون طبعا شغال كويس، مكنة ودي مش اكيدة، يعني اللي عنده ما عندوش مش مشكلة. بخاخة صغيرة جدا زي ما انتوا شايفين كده، اهم حاجة تكون صغيرة، محدش يسألني ليه. نبدأ كده ان شاء الله بإذن الله مع بعض. طبعا اول حاجة بنعملها بنسرح الشعر كده. طبعا انتوا عارفين اللي طفل زي ده بيبقى لازم طبعا حاجة تلهيه، يعني احنا فاتحين له قدامه كرتون ومسكينه لعبة عشان نقدر نسيطر عليه. بنبتدي نرسم الرسمة اللي انتوا شايفينها دي بالظبط، خطوة بخطوة كده معانا، رسمة من هنا زي ما انتوا شايفين. وبنجيب البخاخة الصغيرة بتاعتنا وبنرش مية في المكان اللي احنا رسمناه، بس ما تطلعش المية فوق، في المكان اللي انت رسمته بس. ليه بقى؟ اقول لحضراتكم ليه. المكان ده اللي احنا رشيناه بالمية هو اللي هنشتغل عليه اول حاجة، هو اللي هنقصه. فعشان ما نغلطش، تمام، احنا حددنا المكان بالمية. فلو ايدك سرحت لفوق هتاخد بالك طبعا، عشان ايه؟ المية هتنبهك. المكان اللي فوق طبعا ناشف، والمكان اللي في المية بالمقص بيبقى ايه؟ شغال كويس. بنعمل المشط والمقص بنفس الطريقة دي بالظبط. بنحط المشط ووراه المقص بالظبط بنفس الطريقة ديت. المشط اهوت ووراه المقص كده في ظهره على طول. ونبتدي بناخد المكان اللي احنا بليناه بالمية ده واحدة بواحدة، محدش يقلق خالص. هو كده كده ده شعر ايه؟ ابنك، يعني لو بوظته احلقه له زيرو، محدش يقلق يا جماعة. نقص كده الشعر واحدة بواحدة كده. طبعا لازم يبقى في حد مساعد لينا يمسكه، لانه الطفل هيبقى مش هيظبط معاك الحركة بتاعته، يعني مش هتعرف تنزله وتطلعه وتقول له نزل دماغك. لازم يبقى حد ايه ماسكه يعني. هي المشكلة ان صعب يروح للحلاق عشان الموضوع دوت. عاوز حد يبقى جنبه ماسكه على طول، وممكن كمان يتضايق فما تعرفش تكمل له القصة بتاعته. فنحاول ان احنا نعملها له في البيت، حتى لو احنا ما كملناش نكملها في يوم تاني مش مشكلة. المهم الحاجة معانا والطريقة معانا. نكمل كده مع بعض زي ما احنا ماشيين كده بالظبط، زي ما انا عرفتكم. المقص لازق في البشط كده. احنا خلصنا الجنب اللي احنا رسمينه، وزي ما انتوا شايفين كده النتيجة لغاية دلوقتي طلعت زي الفل. الرسمة اهيت تمام، مفيش اي مشكلة، واحنا لسه طبعا في البداية. ومن ورا تمام.
كده بقى هنخش على المرحلة التانية. المكان اللي بعده اللي فوق ده، طبعا احنا خلصنا المكان اللي تحت اللي احنا رشيناه بالمية. المكان اللي فوق ده بقى هنبتدي اللي احنا نرشه بالمية، هنشتغل فيه بطريقة مختلفة شوية. طبعا اللي فوق احنا درجنا اللي تحت بدرجة اقل، واللي فوق بدرجة تبقى اعلى. هتعمل نفس الطريقة بتاعت الصابع ديت، انك هتضم كده صابعينك وهتشيل الزيادات بس. اي زيادة بتضمها بصبعك بتطلع كده بتقوم قصصها. المية طبعا بتساعد كتير وبتنزل الشعراية مش هايشة، فالموضوع بيبقى لما بتيجي ترش مية بيبقى سلس معاك. طبعا لو الحلاقة ان شاء الله نجحت بتحسب نفسك بتاخد اجرتك، لانك ما تدلوش مصروف لمدة مثلا 5 ايام 6 ايام تمن الحلاقة، يعني ده مكافأة ليك. بنكمل كده مع بعض. بنشيل الزيادات بطريقة الصابعة اللي احنا عاملينها ديت. بعد كده بنبتدي نشيل بقى بالمشط. بس احنا المرة اللي فاتت هنعمل يعني كنا عاملين الطريقة دي مختلفة خالص. زي ما انتوا شايفين كده بنشيل من الطروف وبتخلي ايدك تحت المشط. لازم المقص يبقى تحته المشط، عشان المقص ممكن وانت بتعمل كده يقوم عامل لك ياكل لك حتة زيادة تبقى مشكلة. بنفس الطريقة اللي انتوا شايفينها ديت بالظبط. كمان المشكلة اللي الطفل اللي معانا في فراغات في شعره، في دماغه شعره خفيف وفي فراغات. بس طول ما احنا ماشيين بنفس الطريقة ديت ان شاء الله هنوصل لنتيجة كويسة. كده ديت المرحلة التانية خلصت اهي والحمد لله تمام. الفحرة اللي انت شايفينها ورا ديت صدقوني دي تعويرة قديمة، يعني دي مش مني انا. طول ما انت ماشي على نفس الخطوات اللي انت شايفها ديت فما تقلقش خالص، لان انت بتاكل بمستوى المشط، فمش هتعمل نقرة ولا حاجة. عشان محدش يفتكر اللي في نقرة منه ولا حاجة، لا ديت فحرة تعويرة وما بيطلعش فيها الشعر. كده احنا زي الفل زي ما انتوا شايفين. وممكن اللي انت تكمل على كده وكان الله بسر عليم. بس انت لو عاوز اللي انت يعني تكمل الطبخة بقى للآخر او تكمل الحلاقة يعني تبقى للآخر، هتشتغل بقى بالمكنة. ودي مشكلة بتواجه ناس كتيرة، لان الاطفال اللي في السن ده بتخاف جدا من صوت المكنة. يعني انا ابني ذات نفسه لما باجي اشغل المكنة بيبتدي اللي هو يترعش ويخاف ويبعد وشه. فانتوا شايفين المنظر طبعا هنا عامل ازاي. ممكن على كده يبقى زي الفل ويقوم ويقضي بقية اليوم بتاعه مفيش مشكلة. بس احنا حبينا ان احنا نكمل بالمكنة عشان نوريلكم لو حد عاوز يشوف النتيجة للآخر او حد عنده مكنة يشتغل بيها. فحابين نوريلكم الطريق للآخر. طبعا اول حاجة تعملها بالمكنة انك هتساوي الاماكن اللي هي اللي احنا قصيناها، اللي احنا حددناها من البداية. بتبتدي هتبص تلاقي فيه طبعا بطرح المقص طبعا ما بيسويش، بس المكنة بتبقى
بتبقى ستاندر كلها ماشية رقم واحد. طبعا احنا رفعنا المشط بتاع المكنة، يعني مش مخلينه على الزيرو، هو كده تقريبا على الواحد مرفوع، وعادي بتشتغل بنفس ما بتشتغلش بقى بتطلع ايدك لفوق، لا على نفس بالظبط الحدود اللي انت كنت ماشي فيها الاول خالص. لو تفتكروا في اول الفيديو المكان اللي احنا كنا رشينه في المية بالمية، وبتبتدي بقى بتحدد بقى الجوانب زي ما انتوا شايفين كده عشان طبعا الحلقة تظهر. هو طبعا قاعد مرعوب وانا ماسك دماغه كويس عشان ما يتهزش، لكن هو الاطفال بتخاف دايما من موضوع المكنة بتاعت الحلاقة ديت. ولغاية دلوقتي على ماشيين كويسين. هنعمل بقى كده المنطقة بتاعت الظهر ديت. هي بالمكنة طبعا اوعى تعمل بالموس لطفل، خطر جدا، حتى لو اللي هي المكن بتاع الحلاقة بتاعت الدقن برضو مش آمنة. هي آمن حاجة التحديد، لأن كمان طبعا المشكلة كمان البشرة بتاعت الطفل بتبقى رقيقة جدا، فانت بتعملها افضل لك بالمكنة بتاعت الحلاقة، بتحدد كده بالمنظر ده. هنا بقى طبعا ده اخر جزء بتعمله، يعني الفينش. لو انت حابب تعمل له فرق عن طريق طبعا القصة او المكنة، لازم طبعا بتحددوه في الاول بالمشط زي ما انت شايف كده. طبعا هو مش سايبنا زي ما انتوا شايفين كده. هو زهق عملنا الفرق اهوت. بتمشي بقى بالخط كده بالمكنة، بس لازم يبقى دماغه ما تتحركش، عشان لو اتحركت يمين او شمال الخط ده هيكبر منك وهيبوظ. فمش لازم اللي انت تعمله، لو انت بتفكر اللي انت تعمله وعاوز تجازف مفيش مشكلة بالطريقة دي بالظبط. دي اخر حاجة ان شاء الله باذن الله معانا. طبعا انا حاسبكم تتفرجوا على الفيديو بقى ان شاء الله للاخر. شكر جدا للمتابعة، واتمنى ان اكون فدتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.